السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام ادم وسيدرا. ان شاء الله راكم كامل بخير، ان شاء الله تلقاكم الفيديو تاعي باحسن الاحوال ان شاء الله. قبل ما نبداو بالفيديو نقول لكم ان شاء الله تتفاعلوا مع la vidéo هديه، parce que يعني نقصت بزاف بزاف نسبه المشاهدة في الفيديوهات السابقة. ما عليكم الا تشوفوا la vidéo وديروا لي j'aime، اذا عندكم الوقت ديروا لي un petit commentaire. Voilà، هنا كما تشوفوا معايا رايحة نبارطاجي معاكم الفيديو كي وليت من البلاد، واش جبت معايا كامل من البلاد وكيفاش لقيت الدار وكامل. هنا كما قلت لكم يعني كان خلاص le dernier jour تاع باش نوليو la Belgique. Alors جمعنا كامل حوايجنا، جمعنا كامل واش شرينا باش نديوه معانا وسهلنا. و bien sûr كما قلت لكم يعني ركبت بجاية حتى الليل، ومن بعد ليل شدينا تاكسي تاني حتى la Belgique. هنا كما تشوفوا معايا يعني le temps كان هايل بزاف، يعني même l'avion كانت مليحة. ومن بعد une fois لحقنا الليل يعني هاو يتبدل directement le temps. في البلاد كانت شميسه كامل، لحقنا directement le temps gris كامل و quand même شوية تاع البرد. هنا رانا في الطريق باش نروحو للدار، على بالكم يعني مع الدراري كامل، والله العظيم غير لحقنا 200 بالعيا. Voilà، بصح l'essentiel جوزنا des bonnes vacances الحمد لله. وتاني يعني ال projet تاعي حليت هذاك le magasin الحمد لله. و voilà يعني درت كامل واش حبيت، و bien sûr شفت la famille، شفت الحباب، شفت يعني الناس اللي تحبني، الناس اللي نحبهم. و كما قلت لكم من هذا المنبر تاني نقول كامل يعني الناس اللي شافتني والناس اللي يعني جات لعندي كامل نقولها شكرا شكرا جزيلا. هنا une fois لحقنا للدار يعني حطينا les valises يعني directement. Voilà، انا dès que نلحق نروح directement لل jardin. Voilà، هنا يعني لقيتو يعني شوفوا الله يبارك شحال من يعني من الحشيش، نعناع كامل كلش كما تشوفوا معايا. و يعني لازم له خدمة بالطبع باش واحد يعني يفري كامل واش الاخر. هنا خليت شوية تاع طوماطيش كي جيت، يعني جوزت presque شهر في البلاد، كي جيت لقيتها غير كيما دارت هادوما هاد الحبيبات هادوما. و voilà، و vu que le temps تاني ما كانش يعني مليح. Voilà، ومن بعد دخلت الداخل يعني باش نحي هذوك الحوايج اللي جبتهم. كما قلت لكم يعني هنا سبقت بالكاطو يعني بالبقلاوه مع هذيك الحلوة اللي شريتها. هادوما يعني جبتهم كما قلت لكم من البلاد، يعني شريتهم في بجاية. و vu que اختي يعني ما راحتش هاد العام، alors قلت ندير لها هكا boîte تاع الكاطو. وهنا تاني كامل هذوك الحوايج يعني اللي جبت معايا، يعني كما قلت لكم الله يبارك يعني تخيلوا يعني 23 23 23 كيلو. و voilà، هنا جبت يعني هاد les épices مع هاد الفلفل هدايا. و bien sûr جبت رشته تاني حلوة الترك. هاد البيجامه هديه عطاتها لي اختي، نقولها شكرا جزيلا. عطات لي تاني واحد الطاجين هايل، وعطات لي هادوما تاني لسيدرا وادم. Voilà، يعني هادوما تاع الاخر مع des montres تاني للدراري. وكما قلت لكم شريت شوية تاع الاخر الحلوة الترك مع الرشته، و bien sûr المرجان تاني، ومع جبيبات هكا تاني. Voilà، يعني هادو ما عطاتهم لي يما. وهنا تاني بالنسبة les épices تاني كيف كيف تاني la vanille مع la pâte à sucre تاني جبت معايا ال sucre glace. Voilà، يعني على بالي رايحين تقولوا لي كاين كلش تما كامل، بصح يعني هنا non seulement غالي شوية، en plus de ça vu que راني رحت البلاد ال bagage عندي مقاج، profite نجيب directement معايا من تما. و bien sûr كيما شفتو تاني جبت هذاك ال tapis تاع الكوزينة وال tapis الكبير هذاك le gris. هنا تاني شرينا هادوما و يعني سيدرا شرات les baskets هادي. Voilà، كيما قلت لكم كي يروحوا البلاد يعني يحبوا يجيبوا حوايج. Voilà، هنا جبت هادوما تاع المخايد تاني تاع les fauteuils تاني، كانوا وقيلا 25,000 ولا 24 ب100,000 pardon. شريت تاني منهم هكا 4 ولا 5. Bien sûr كيما قلت لكم جبت المرجان، جبت زوج، و bien sûr جبت هاد ال tapis هدايا هاوليك يعني على ال gris مع le noir على حسب les fauteuils اللي عندي. وسيدرا تاني جبت لها هادي، جبت وحده تاني لبنت اختي تاني كيما قلت لكم هي قعدت هنايا. Voilà، مع كيما قلت لكم les pâtes à sucre هادوما، le noir، le blanc، كامل يعني اللي مخصوص هنايا. وهدايا هاد le service تاع لاتاي عطاته لي يما، وهذا تاني تاع اختي، نقولها شكرا جزيلا، ربي يحفظك ان شاء الله، وربي ان شاء الله يعطي لك وقفه سهلة ان شاء الله. عطات لي هاد الطاجين لانه الطاجين تاعي يعني تشقق، alors كنت حابة نشري واحد، قالت لي لا لا، نعطيه لك directement، جبته لي direct. وانا شريت هديه تاني، يعني عجبت لي، يعني une fois portée شابه بالبزاف، عندها la ceinture تاعها تاني. كيما قلت لكم، يعني كي نروح هكا البلاد، vu que عندي les bagages، قلت نجيب حوايج معايا. و bien sûr قريب وقت الشتا، جبت بركوكس، جبت الفريك، وجبت هديه تاع سنيوه، هديه تاع الخبز. يعني واش نقول لكم صراحه، دوك تشوفوا معايا طيبت بها اليوم، تشوفوا كيفاش خرجت هايله. وهذه كما قلت لكم هديه تاع لاتاي، يما اللي عطاتها لي مع هذوك الاخر. وهذه شريتها 325 الف، بصح la vérité بزاف بزاف top. هادو ما تاني يما اللي عطاتهم لي، نقولها شكرا جزيلا في حياتك ان شاء الله، وربي يطول في عمرك. وصراحة انا ما نحبش يعني كي تعطي لي هكا حوايج، voilà، parce que ما نحبش ندير لها الاخر. وهذاك اللي شفتهم قبل، يعني جارتي اللي عطاته لي، كانت c'était l'ouverture تاع ال magasin، جبته لي. وهنايا جبت bien sûr une boîte تاع البخسيس، ولا كل واحد كيفاش يعيط له، يعني تاع يما تاني اللي عطاته لي، لانه عندنا الشجرة تاع الاخر. وهنا تاني جبت هادوما تاع الدراري صغار pour les anniversaires، على بالكم، voilà، يحبوا. Voilà، ومن بعد le lendemain directement للخدمه. هنا كيما تشوفوا معايا راني في الخدمه، يعني غدوه من داك j'ai repris travail، voilà، كامل. ويعني كاين حوايج ولا ما رجعتهم même pas للدار، الخزانة كامل، رجعت directement للخدمه، يعني on n'a pas le choix. Voilà، les vacances خلاص كملوا. ومن بعد كي واحد يلحق هنايا لازم يعاود تاني يخدم باش يعاود تاني يجمع باش يعاود يروح للبلاد. وهنا حبيت ن partager معكم هذيك السنيوه. كيما قلت لكم، هنا حبيت ندير خبزه هكا او كسره محشيه. Voilà، هاي ليك ان هنا يعني رايحة نحي هذاك le plastique هنا قدامكم. كما قلت لكم شريتها 325 الف، بصح la vérité بزاف بزاف هايلة. هاي ليك نوري لكم la marque تاعها باش تشوفوها. Voilà، هنا كما قلت لكم بالنسبة للكسره، هنا درت يعني عيني ميزاني، درت كمية تاع السميد يكون رقيق مع كمية تاع الملح، زدت كمية تاع الزيت تاني، ورايحه نلم بالماء يكون عادي normal تاع يعني الحنفيه. هنا كما نديرو خبز طاجين ولا كسرة الطاجين، هنا نحرك هكا، يعني نخلط هكا المكونات هادوما، ومن بعد نخلط مليح هذاك الزيت مع هذاك السميد، ومن بعد نزيد كمية تاع الماء حتى نتحصل على عجينه تكون يعني شاده روحها، يعني ما تجروش بزاف العجينة تاعكم. Voilà، هنا bien sûr ما نقدرش نعطي لكم القيس exact، لانه انا كما قلت لكم درت عيني ميزاني فقط. وهنا une fois درت لها الماء، نحاول نقطعها كما تشوفوا معايا، يعني نقطعها d'abord هكايا هكذايا، ومن بعد و même temps نسيي نجمعها هكذا بهاد الطريقه. ومن بعد une fois جمعتها، رايحة نحلها هكا en deux، عفوا، رايحة نقسمها en deux باش ندير يعني زوج كسرات. كما قلت لكم، يعني حبيت نسيي هاد السنيوه هاديه، قلت ندير هاد الخبزة يعني rapidement، ومنها تاني تعشاو بها دراري. Voilà، هنا كما تشوفوا معايا رايح حليت الكسرة الاولى او العجينة الاولى. هنا حلوها شوية كبيرة على هذيك اللي ديروا من الفوق، يعني كي تقسموهم قسموا شوية وحده كبيرة على الاخرى. Voilà، هكذا نحكم حلال ونبدا نحل فيها. وهنا bien sûr بالنسبة لهذيك التشكشوكه، كما قلت لكم درت كمية تاع البصل مع كمية تاع الزيت مع طوماطيش تاع الحب وطوماطيش تاع البواطه. وبالنسبة les épices درت ملح، فلفل اسود. Voilà، هذا مكان. هنا كما قلت لكم انا درتها يعني بهذه الطريقة فقط السهله، وتاني يعني rapidement برك باش يعني ياكلوا العشاء الدراري. هنا درت كمية تاع كما قلت لكم تاع هذاك الحشو، وهنا اختياري، ممكن تزيدوا ال viande hachée، ممكن تزيدوا الجبن، ممكن تزيدوا اي حاجة حبيتوها. انا هنا زدت لها فقط الجبن كما تشوفوا معايا، يعني جبن تاع المثلثات. زدت لها كمية تاع الجبن داخل، ومن بعد رايحة نبلعها بعجينه واحدة اخرى. هكذا بهذه الطريقة. هنا كما قلت لكم هذيك la pâte الاولى ديروها شوية كبيرة باش تبلع معكم بكل سهولة، ومن بعد نحاول هكا نضغط هكا باش نخرج لها شوية هذاك الهواء داخل، ومن بعد نحاول يعني نغلقها مليح باش ما تتحلش في الاخر كي تحاولوا تطيبوها. Voilà هكا نضغط vraiment très bien، ومن بعد نسخن الطاجين تاعي ولا السنيوه تاعي ونحطها مباشرة في هذيك السنيوه. هنا بالنسبة لهذيك السنيوه ما تحتاجوش كامل تديروا لها يعني الزيت ولا تدهنوها ولا، لانه كما قلت لكم la matière تاعها يعني ما تلصقش كامل. وانا كما قلت لكم حبيت نجربها في الكسرة ودرت فيها بها même المحاجب même، يعني صراحة خرجت ما شاء الله. هنا رايحة نتقبها هكا شوية بالفرشيطه، ومن بعد نقلبها كما تشوفوا معايا. Une fois طابت من تحت قلبتها ونزيد نطيبها هكا من الفوق. صراحة النتيجة روعه، يعني خير ما في عود ما ديروا ما تشريو يعني 3 ولا 4 سنيوات هكا chaque fois، يعني هادية c'est vrai غالية شوية بصح la vérité مليحة وتاني خفيفة خلاص، يعني ماشي كيما واحد اخرين. هنا كما قلت لكم انا هنا رايحة نكمل نطيبها كامل باش نحمرها يعني نكمل الجهاد، وتاني انا هنا درتها الله يبارك كبيرة. Voilà وهنا une fois طابت انا هنا نحكم الموس ومن بعد نبدا نقطعها هكا مثلثات كما تشوفوا معايا. هايلك يعني كما قلت لكم يعني même la pâte خرجت مبسه مبسه vraiment très bien، وثاني دراري يعني عجبتهم grave. و des fois هكا يعني واحد يحير واش ياكل، هادية يعني خفيفة وظريفه كما قلت لكم. هنا هايليك كما قلت لكم جات بزاف بزاف هايلة. انا هنا حطيتها في صحن التقديم. دوكا ما بقى لي الا نقول لكم شكرا على المتابعة، دمتم اوفياء القناة، ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله. سلام.